الفائز هي 1 2 3 جزلان شباك. اولا السلام عليكم. Vraiment انا حقيقة الأمر فرحانة بزاف هاد التتويج هذا، فبالنسبه ليا ماشي مجرد جائزة وانما هي ثمره ديال تعب، ديال تضحيات وديال عمل متواصل باش نقدر نهز هاد الجائزة اليوم. انا فرحانة وكنحمد الله وكنوفقو وكنحمد الله ونشكرو على التوفيق هذا. وكنبغي نشكر صاحب الجلالة على الدعم ديالو المتواصل، للرياضة والرياضيين، واللي الحمد لله حنا كمغاربة كنشوفوا الثمرة ديال التعب، الثمرة ديال الخدمة بهاد الإنجازات اللي كنحققوها اليوم. وحنا فرحانين بجميع الرياضيين وجميع المغاربة اللي كيشاهدوا باش يهزوا الراية ديال المغرب. وكنبغي نشكر ايضا العائلة ديالي والام ديالي والاخوة والاصدقاء وال manager ديالي اللي دائما واقفين في داري ودائما كيدعموني في طيلة هاد ال carrière ديالي. كنبغي نشكرهم وكنبغي نهدي لهم هاد الجائزة هادي. وايضا كنبغي نشكر الجامعة الملكية على راسها السيد الرئيس فوزي القجع على العمل ديالهم وعلى صراحة المجهودات اللي كيقوموا بها باش يطوروا من كرة القدم النسوية في المغرب. والحمد لله هذا الشيء تأتينا في السنوات الأخيرة اللي حققنا فيه إنجازات اللي كانت غير مسبوقة، وبالفضل ديالهم احنا اليوم المنتخب الوطني المغربي النسوي غادي من حسن إلى أحسن. وأيضا كنبغي نشكر الزميلات ديالي اللي لولاهم ما عمرني كنت غادي نعطي احسن performance ديالي، ولولاهم ما كنتش غادي نوصل ونكون اليوم متواجدة معكم وكنحمل هاد الجائزة هادي واللي كنبغيها نهديها لهم وكنقول لهم هادي ديالنا حنا كاملين. وايضا كنبغي نشكر المنظمين على هذا الحفل الرائع والاتحاد الافريقي اللي دائما كيحاول يطور من كره القدم النسوية في القارة ديالنا، وهادشي اللي كنتمناو اننا حتى حنا نوليو نقارعوا منتخبات كبار في العالم. وغادي نختم الكلام ديالي بواحد الرسالة اللي كنبغي نقول لاي بنت صغيرة عندها شغف وحب لكرة القدم، فامني براسك، والايمان والاستمرار والاشتغال والعمل الدؤوب، فان شاء الله تنتي واحد النهار غادي تكوني هنايا وغادي تهزي هاد التروفي هذا وغادي تخلي كاع الناس اللي كيعرفوك مفتخرين بك. ديما مغرب، وشكرا لكم.